شميشة شميشة فيك. Very, very شكرا شكرا. قول لي انا منين خدم كيحب بيك، ماشي ديجا واحد كيحب بيك مشى. He's not about you, because he's watched you his whole life, he's a big fan of you, and that's why. Like a brother. النجم الاسباني جيرارد بيكي جا حضر المقابلة اللي جمعت ما بين الدفاع الحسني الجديدي والمغرب الفاسي في مدينة جديدة، بالضبط في ملعب العبدي. وهذا الشيء جا بعد الطلب ديال الياس المالكي اللي طلب منه انه يحضر المقابلة ديال الدفاع الحسني الجديدي والمغرب الفاسي. وهذا الشيء دارو الياس المالكي باش يكبر بمدينته. ولكن الحاجة اللي ما تسرطاتش ليا وما حملتهاش انا هي اليوم شفنا واحد التلوث كروي اللي ما شاء الله وصافي. زعما بيكي راه الدم يعاود وصافي. اقسم بالله بيكي يكون حضر المقابلات اللي تيتلعبوا غير في الاحياء الشعبية احسن ما يحضر لهاد المهزلة الكروية اللي كانت اليوم. والصراحة البطولة الوطنية غادية للهاويه. المهم ما نطولش عليكم الشباب، تهلاو.